production de l'écrit produire un texte descriptif نشأ واحد النص وصفي. نشوفوا الوثيقة الأولى دوكيمون 1 كتلاحظوا بحار وكاين مرمي ميكات قراعي كانيطات الماكلة مرمية كواغات. الصورة الثانية الوثيقة الثانية فيها أطفال كيجمعوا هاد لي ديشي وكيديروهم دي ساك دو بوبيل. عندنا النص الأول اللي مرتبط بالصورة الأولى نقراوه ونشرحوه. Notre jolie plage est polluée. الشاطئ ديالنا الجميل تلوث est pollué. Le sable الرملة fin الرقيقة الصافية est dorée والمذهبة a perdu فقدت sa beauté الجمال ديالها. On ne voit maintenant ما كنشوفو الآن que des ordures إلا الأزبال. Des canettes vides canettes هما هادو des canettes vides ديال المناضة. Des bouteilles sales قراعي موسخين. Des sacs en plastique سكان ديال الميكا. Et des restes de nourriture وبقايا الماكلة اللي شاطت مرمية. Quelle catastrophe يا لها من كارثة. ندوزو الوثيقة الثانية دوكيمون 2 Ces jeunes enfants هاد الأولاد الصغار qui portent une casquette noire اللي لابسين كاسكيطات كحل et un t-shirt blanc وواحد تريكويات نصكم بويض participent كيشاركوا à la protection في المحافظة de l'environnement على البيئة. Ils ont ramassé جمعوا les déchets الأزبال laissés par des baigneurs المتروكة اللي خلاوهم des baigneurs يعني الناس اللي عاموا السباحين irresponsables يعني عديمي المسؤولية. هو الضد ديال responsable هو شخص مسؤول الضد ديالها هو irresponsible يعني عديمي المسؤولية. Ils sont contents هادو فرحانين et joyeux نفس المعنى فرحانين de cette initiative هاد المبادرة فرحانين انهم داروا هاد المبادرة. ندوزو للأسئلة. Observe les documents puis réponds aux questions suivantes. تأمل هاد الوثيقتين أن كل وثيقة عندها الصورة وعندها رسم وعندها كتابة. رسم وعندها كتابة اللي كتوصفها. دابا نجاوبو على الأسئلة. Quelle est la nature de ces documents؟ شنو الطبيعة ديال هاد الوثائق؟ Ce sont deux images هادو جوج ديال الصور accompagnées مرفقين de deux textes بجوج ديال النصوص. كما كتلاحظ هاد الصورة مع هاد النص وهاد الصورة مع هاد النص. Que vois-tu sur la première image؟ شنو كتشوف هاد الصورة الأولى؟ Que vois-tu sur la première image؟ Sur l'image 1, je vois une plage كنشوف شاطئ pollué موسخ ملوث. Il y a des canettes كاينة كانيطات des bouteilles vides هضرنا عليهم قراعي خاويين des sacs en plastique سكن ديال الميكا et des restes de nourriture وبقايا ديال الطعام. Que vois-tu sur la deuxième image؟ شنو كتشوف الصورة الثانية؟ شفناها قبيلة. Sur l'image 2, je vois des enfants كنشوف أطفال. Je vois des enfants volontaires متطوعين كينيتوا شنو كيديروا كينقيو لا بلاج كينقيو الشاطئ مناياش من دي ديشي الأزبال laissés المتروكة par des personnes irresponsables من طرف ناس اللي هما عديمي المسؤولية. Je réfléchis sur la forme du texte حول الشكل ديال النصين. Quel élément compose chaque document؟ هاد الوثيقتين مناش كيتكونوا من chaque document se compose de deux parties من جوج ديال الأجزاء. شنو الأجزاء هما؟ Que représente chaque partie؟ شنو كيمثلوا لنا هاد الأجزاء؟ Chaque document se compose كل وثيقة كتتكون مناش première partie l'image et d'une deuxième partie un texte والنص. Sur le fond
du texte. في المضمون ديال النص دابا ناقشوا. À quoi servent ces deux textes placés sous les images؟ باش صالحين لنا هاد جوج النصوص اللي كاينه تحت باش كيفيدونا. Les deux textes هاد جوج نصوص servent à décrire الدور ديالهم هو انهم يوصفوا لنا ce qui est représenté par les images. كيوصفوا لنا شنو داكشي اللي كنشوفو في الصور. Qu'est-ce qui est décrit dans le premier texte؟ شنو اللي واصف لنا داك النص الاول. Premier texte décrit une plage polluée. النص الاول كيوصف لنا واحد الشاطئ مسخ ملوث. Qu'est-ce qui est décrit dans le deuxième texte؟ شنو اللي موصوف في النص الثاني. Deuxième texte décrit des enfants أطفال volontaires متطوعين كي نيتوا اللي كينقيو لا بلاج الشاطئ دي ديشي ليسي ديال من الأزبال ولا الأوساخ اللي متروكة اللي تركوهم باغ دي بينيور بعض السباحين. Qu'est-ce que décrire؟ اش كتعني décrire؟ اش كتعني توصف؟ Décrire c'est dire décrire. الوصف هو كيعني هو انك تقول comment sont les personnes كيفاش دايرين الناس اشخاص les animaux الحيوانات les choses الاشياء يعني كتوصف لنا الاشياء والاشخاص والحيوانات. هذا هو الوصف description. ندوزو للتطبيقات. Souligne en rouge les adjectifs employés dans le texte du document 1. غادي تقلب في النص الاول وتشوف شنو هما هادوك لي زادجيكتيف النعوت اللي كاينين كنوصفو بهم في النص الاول. كاينه جولي وكاينه بولوي وكاينه فان كاينه دوري فيد سال. انا نذكركم بهم ها معنا جولي بولوي فان و دوري ذهب سال مسخن. Souligne en vert les adjectifs les adjectifs employés dans le texte du document 2. النص الثاني هما مسطرين بالخضر. jeune, noir, blanc, laissé, irresponsable, content, joyeux. هذه كاملين النعوت أوصاف سمناهم في النص الثاني. relève le mot qui donne une description physique des enfants. جبد لنا الاسم اللي كيعطينا واحد الوصف جسدي أو بدني للأطفال. الوصف ديالهم هما انهم جون انهم باقا شباب باقا صغار. هنا جو مونطرين ا اكريغ تدربوا على الكتابه. كومبليت لو تيكست ديسكريبتيف كمل هذا النص الوصفي suivant التالي en utilisant باستعمال le contenu هذا المضمون de la boîte à mots هذه العلبه ديال الكلمات. العلبه ديال الكلمات اللي فيها فاريي متنوعه فيرني ونوع من الصباغه غروند كبيره كونطون فرحين فلوري منوره ورده ملتي كولور متعدده الالوان ملونه مزوقه اندروا مكان. نشوفوا النص. لو جاردان بيبليك الحديقه العموميه دو مون كارتيي ديال الحي ديالي اي لو ميور اندروا هو افضل مكان او اللي نقدروا لون بو اللي نقدروا نتسالاو فيه سو بروموني او برينتون نتسالاو فيه في فصل الربيع. لي زاربر الاشجار سون او عاليين بزاف اي فلوري وموردين يعني كيجيهم داك الزهر كيلبسوا داك الزهر ديال الشجر. لي بلات بوند كونت دي فلور دوك لي بلات بوند دوك البلايصات اللي كيديروا بحال الحواض باندات كونت فيهم دي فلور ملتيكولور فيهم ورود متعددة الألوان اي فاري ومتنوعة. لي زالي هما دوك الممرات سون بروبر نظيفين بزاف اي بارسومي دو بون اون بوا حاطين فيهم دوك لي بون هما دوك الكراسي اللي كيكونوا طوال كيجلسوا فيهم دوك اللي كيتسالاو. فيرني يعني مصبوغين ديك الصباغه اللي ما عندهاش اللون. لي برومونور الناس اللي كيتسالاو هادوك اللي كيخرجوا في النزهه كوم لوغ انفون بحال ولادهم sont contents هما سعيدين وفرحين de prendre des photos devant انهم ياخذوا صور قدام لا غراند فونتين ميوزيكال قدام النافوره الموسيقيه الكبيره. النافوره الموسيقيه الكبيره. هنا جيكري لو بروميير جي et je le relis. نكتب المحاوله ديالي الاولى ونعاود نقراها sur une feuille واحد الورقه. ديكري وصف ان ليو وصف لينا شي مكان. اون بيرسون ولا شي شخص
ou un animal ولا حيوان de ton choix من اختيارك de ton choix. Avant de rendre ta copie قبل ما ترد الدبلة ديالك للأستاذ relis ton texte عاود تقرا النص ديالك et vérifie وراقب تأكد que tu as coché toutes les cases بأنك ضربتي على جميع هاد المربعات par oui درتي لهم نعم de la grille de relecture ci-dessous. هاد الشبكة ديال القراءة اللي عندك لتحت غتشوف راسك واش جاوبتي على كلشي بنعم واش توفقتي في هادو كتستعملهم باش يذكروا التلميذ شنو الحاجة اللي نساها شنو اللي ما دارهاش. J'ai prêté l'attention aux éléments de l'image personne, lieu, couleur, forme. انتبهت مزيان للعناصر اللي كتكون aux éléments de l'image اللي كيتكون منها الصورة أشخاص مكان ألوان فورم الهيئة ديالها. إلا كنتي انتبهتي لهادشي غدير وي ما انتبهتيش غدير نو غتعاود تنتبه. جي utilisé des adjectifs يعني استعملت نعوت كاليفيكاتيف اللي كيهضروا على لي كاليتي يعني كتوصف لنا نعوت اللي كتوصف لنا لي كاليتي يعني المميزات adjectif qualificatif. J'ai utilisé la comparaison استعملت la comparaison استعملت المقارنة اللي قريتي في الدرس ديال الغرامير comme tel que المذكر وهذه في المؤنث le ولا لا le meilleur ولا la meilleure الأفضل ولا الفضلى كانت أنثى كنتي استعملتيهم عندي تعلم هنا ما استعملتيش تعلم هنا. J'ai écrit des phrases correctes كتبت جمل صحيحة et ordonné كتعني أنها مرتبة لوردر كرونولوجيك يعني الترتيب ديالها الزمني ولا الترتيب ديالها المعنوي يعني نفس المعنى عندها مرتب. J'ai respecté la ponctuation أنا احترمت la ponctuation باش كنهضروا على la ponctuation هي علامات الترقيم يعني درت الفاصلة في بلاصتها النقطة في بلاصتها علامة استفهام علامة تعجب درت لي ماجيسكيل في الأول ديال الجملة. J'ai relu ma production عاودت قريت هاد الإنشاء ديالي pour corriger باش نصحح الأخطاء الإملائية les fautes d'orthographe. هنا جيكري لو دوزيام جات المحاولة ديالك الثانية هي كوريج تا كوبي غتصحح الدبلة ديالك avec les annotations de ton professeur بالتوجيهات ديال الأستاذ ديالك اون te référant أنك ترجع المرجع ديالك هو لاكري هاد اللي شفنا قبيلة هاد الشبكة ديال إعادة القراءة. tu peux ensuite ممكن من بعد réécrire ta description تعاود الكتابة ديال الوصف ديالك sur une feuille فواحد الورقة جديدة et l'enrichir وتغنيها d'autres informations بمعلومات أخرى.